ديته ليندا اختي، راني رايحة عندها، راجلها يبغيه يموت عليه، اما ليني دايته لها. درت لها حبه بسكوي، هذو البراش تاع الحراير، شباب وبنين، ويجي يذوب يتفتت في الفم. دوك نصور لكم من بعد ونقسم لكم حبات تشوفوها. بسم الله. كما راكم تشوفوا حبيباتي، راني رايحة عند اختي تسكن غير هنايا هنا في الجزائر معايا. شوفوا هذه غير كيكة بسيطة، يعني درت biscuit choco، بصح البنه ما نحكي لكمش والله روعه ما شاء الله. choco البنات راني نوريكم، بصح كي نجي ندير الوصفات لخواتاتي. وهنا درت لها كما راكم تشوفوا البراج، بصح صدقوني بنه عظيمة والله العظيم، يذوبوا في الفم. ها صبروا، والله البراج تاع الحراير يذوبوا في الفم. دوك كي نجي ندير لخواتاتي الوصفة، راني في الاول قلت لكم دوك نكسب لكم حبات تشوفوها. هادو شوفوا درتهم عشوائي تاع بكري تقليديين، ما درتش هذاك الطابع تاع 4 زعما اللي تطبعوا به وتخرجوهم، يعني على يعني مطبوعين غير تقسموا غير تصيبوهم واجدين الطابع تاع المقروطه. لا، انا قسمت بالموس عيني ميزاني كيما راكم تشوفوا. ها جاي يذوب ذوبان. هذا ديته للزوج تاعها، يبغي المثقبه، يبغي المبسس voilà. وديت لها هذا البسكوي، شوفوا كيفاش جا هذا، خليته يعني نقول لكم يذوب ذوبان ما شاء الله. كي نجي ندير لخواتاتي الوصفة تاعي اللي معتمدتها واللي ياكل عندي demander الوصفة. هذه هي خواتاتي. voilà كيما راكم تشوفوا، ها هو درت لها هكا، درت لها انا واحد الكويرات شابين تاع عقاش لداخل في المثقبه، خدمت لها هذه شغل une fleur هكا. وهذا ها هو شده من اليد. voilà راني رايحة، هيا نتلاقاو من بعد حبيباتي، bisous. الله يضويها عليك. هذا وين دارت بنتي هذا؟ راها تسيق. كتحبسوا لك المشاهدة. سلام حبيباتي متابعين حلال، راني بديت معكم بسم الله. رايحة ندير الصباغه كما قلت لكم، راني عند اختي. ها اللي وريتها لكم، ها هي رايحة تبدا دير لي، رايحة ن décaper كاع شعري باش ن placer الصبيغه اللي وريتها لكم. بسم الله. كما راكم تشوفوا فيها، دوك توريكم كيفاش ت appliquer ها في شعري. شعري راه كارثة. دروك راح باغي تابليكيها على les cheveux. بسم الله. Bon هنا راكم تشوفوا في la couleur، شوفوا la nuque كيما قلت لكم ديروا هنايا في الرقبة، شوفوا كيفاه تخرج directement مع الشعر. شوفوا هنايا كيفاش راه ابيض من devant. شوفوا نشوفوا من قدام، شوفوا كلش blanc هكا. ما يفضوا la teinte تاعكم تعود عليكم سهلة، تركب عادي ويروح لكم même حتى اذا بقات هذيك la couleur اصفر بنانه normal، ما تخافوش منها. هنا راهي خرجت لنا سوبر، راهي بيضة ما عندنا ما نقولوا فيها. Mais اذا خرجت لكم اصفر هذاك البنانه ما تخافوش، parce que la teinte من بعد راح تنحي هذيك الصفوريه. اي احنا من بعد ما سبعنا خلي تاع خويا الصغير وتفحششنا ورانا ما شاء الله. هيا شوف رانا نتقهوى. شوفوا البسكويت حليب ندير لك. دوك نحط لكم la recette في القناة، هذا مانيش دايرته، راني دايرته لكم كيكة كبيرة بصح هكا مانيش دايرة. شوف ان شاء الله، شوف يذوب، شوفوا شباب شباب بزاف، surtout le goût تاعه. جبت السبت وما جبتش الماء. ها الشبوب راه من اليوم. هذا الشوب تاعي راني كبيت بغيت السكر فيه دارت لك. سلام حبيباتي مشتركاتي، نعاود نرحب بكم من جديد. هنا كاين واحد زوج اخوات ومشتركات معنا، كانوا يعني طلبوا مني بالحاح، والاخت اللي كتبتي لي شحال من مرة قلتي لي حنان تعيشي ال sèche-linge تاعك مين شريتيه، راني حوست على la marque تاعك كيما تاعك وما لقيتهاش، لقيت غير هذوك اللي رقاق اللي fragiles ويصدوا. انا نقول لك ها هو، راني رحت للحاميز وصورت على جالك والله العظيم، وعلى جال الاخت اللي كتبت لي ثاني معاك واللي تحتاجوا حابة تستفاد، اللهم بارك لي مالا. هنا ها هو كيما راكي تشوفي فيه، هاي la marque راني وريت لك، راني صورت لك كاع la marque. خو تاعي بالتمام، يعني هو بالحياة بالدهايات يدير 280 الف كيما شريته هنايا. السيد راهو جاي في الطريق العريضة كيما يقولوا الزنيقه العريضة في الحاميز، وراهم كاع يبيعوهم كاع، يعني في الحاميز راهم يتباعوا، ما تشريش برك من الجرف، راهم يبيعوهم غاليين 340 الف. هذا راه يبيعهم 280 الف كيما شريته هنا، راني صورت لك. شوفوا نوعية جيدة رائعة، راهو في عام مده سنتين عندي، و solide وضد الصدى ما شاء الله، ننشر ما ننشر عليه وقاعد هو متين ما شاء الله. وهذه النوعية الثانية ها هي اللي عندهم الاتساع في الدار، ديريه في البالكون، ديريه في ال couloir، ديريه في الصحين ولا في الحوش ولا كل واحد كيفاش يقول له. هذا je crois في 360 mille ولا 380 mille، والله ما شفيت ما نكذبش عليكم. هذا جاي كبير عليه والحديد تاعه جاي beaucoup plus خشين عليه، بصح solide. شوفوا ما شاء الله روعه، الله يبارك، خشين و la matière تاعه جوده ما شاء الله. هاني صورت لكم كلش، راهي النوعية تاع الترك. الاول تاني اللي كيما تاعي اللي صورته لكم درك تاع الترك، هذا يدير، راني قلت لكم ال prix تاعه، هو الاول اللي كيما تاعي صورتها لكم يدير 280 الف، الله يبارك، ما نقصوش يعني، ما زادوش فيهم كيما العام اللي شريته هنايا. وعندي هذا العام الثالث راني نستعمله وما شاء الله ما صدى ما والو، ضد الصدأ. هما بروحتهم كاتبين فيه ضد الصدأ و c'est vrai ما صداليش وخشين وننشر عليه ما شاء الله. ونقول لكم هاني صورت لكم تاع الترك و la marque تاع الاول. قلتي لي ما عرفتش la marque، حنان اختي نعتي لي la marque، راني صورت لك الماركة. دعواتكم برك لي، بقاو على خير، تهلاو في روحتكم، في امان الله. هاي الدخلة راني صورت لكم تاع الحاميز.